كابتن محمد ابو تريكه طالع بيتكلم على امير قطر السابق وبيقول الله يرحمه هو الزعيم العربي الوحيد اللي كان حاسس بمشاكل الامه العربيه، وهو الزعيم العربي الوحيد اللي زار غزه وكان زعيم مخلص ومحب البلد. واول حاجه الله يرحمه. تاني حاجه انا عايز اسمع الناس واسمع كابتن محمد ابو تريكه الكلام بتاع القذافي ده لانه ما بيروحش من دماغي. هذه اخرتها، هذا الماء والملح اللي بيني وبينكم، هذا الدم والاخوه اللي بيني وبينكم، تزوروا في كل شيء علينا بدل ما تكونوا معانا تكونوا ضدنا. لمصلحة من؟ بالله لمصلحة من؟ قد تندمون يوم لا ينفع الندم. الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. من أنتم؟ لو هتسألني ليه انا شغلت المقطع بتاع القذافي ده، عشان تعرف كويس ان اللي الله يرحمه ده هو اول واحد عمل قناة الجزيرة القطرية اللي كل الناس بتتابعها، وللاسف تم انشائها لمصلحة اسرائيل والموساد الاسرائيلي، عشان الناس تعرف ان هو برضو اللي انشأ قاعدة العديد القطرية لصالح الامريكان. فاتمنى يا كابتن محمد ابو تريكة ما تتدخلش في السياسة، خليك في مجال الرياضة بس، لان السياسة صعبة جدا جدا وقذرة.